ناس الخير، رانا في l'hypermarché ارديس، نحوسوا على كاش شيخ، عجوزه، راجل، امراة، طفل، طفله، باش نديروا معاهم une recette. رانا نحوسوا، ما على بالناش واش كاين، on sait pas واش راح نلقاو، est-ce que مراة ولا خويا امين. انا tournage، انا tournage، انا tournage. Ça va؟ اروح اروح، والله غير السلام عليك. اخويا. Ça va؟ وين خرجت؟ نعاودوها تكوبي ولا normal؟ ما تكوبي ما والو، جيت طيب انا خلاص عييت، هاي l'hypermarché كبير. عندك صباح بصنعه صح؟ والله العظيم غير طيب، راني نقول لك والله غير طيب معايا، والله غير طيب. شريت انت مقلع. والله غير طيب، ولا نقول لهم واش نجم طيب طيب. OK هيا صحة. واش راح دير لنا اليوم؟ واش تحب؟ حاجة خفيفة باش نتلقاك. انا شوف نموت على les cailles، وشتهم مقبلات حاطينهم غير كيما جابهم، ولا تحبهم نروحوا نديروا les cailles، ولا ما تحبهمش خير حاجة واحدة اخرى، y a pas de souci. يا خو. تاع وليد الدار نديروا les cailles فيها بالفوماج. يا صحة، هاي يا الروح. طليت على كل شيء. هاي يا خويا هاي. روحوا نخلصوا خويا. انت تخلص. قال لك rendre à César ce qui appartient à César. ها دبر راسك. انت دراهم وانا. Oui. Voilà، السلام عليكم. واش راك خويا؟ Ça va؟ الله يعاونكم. Champignons. هذيك ال fidélité خويا. خسارة عليك. انا الاول. ميرسي. شحال عندي les poches؟ ما تقدرش تشوف صح؟ انت واش فيها appartement 580؟ هادو ما تعمر les bons les points، هادو ما تقدر تكونفيرتيهم، هادوك les achats بهم، تحب les achats ولا تحب زعما كيديروا cadeau، يكون عندك les points هادوك تجوزك تدي بهم ال cadeau هذا. بارك الله فيك. خصنا ال cadeau. انا تعلمنا حاجة جديدة، ça fait plaisir. يعطيك الصحة خو، très gentil، يعطيك الصحة، ربي يوفقك. قول له صاحبك ما تخافش، انا غير هنا برك. السلام عليكم، صحة les jeunes، صحيتو صحيتو. مرحبا بنا عندكم يا ناس الخير. كما كنا مع خونا صالح درنا les achats، عاودنا جبناه لهنايا لكوزينة ارديس باش نديرو le plat اللي هضرنا عليه انا وياه les cailles. ولا شديناك بزاف خويا صالح، قولوا للمدام سامحينا بزاف، الله غالب. راني جاي راني جاي. دوك يجي ويجيب حويجه معاه في يدو، ما حش يدخل بحناكو، ça c'est sûr. نبداو خويا نخدمو على ربي. OK donc عندك la poêle، هذا c'est un plat اللي يبدا في النار، يكمل في ال four ويعاود يولي للنار. Voilà mais c'est pas compliqué. Technique voilà. Domaine تاعك هنا، انا راني out. C'est pas du tout technique. باش يكون في علمكم يا ناس الخير، صالح لو كان ما يحكمنيش هو en tant que réalisateur تتلف لي، يولي يشوف à gauche à droite نطيحها. Voilà donc صالح معاه الخدمة تمشي. دوك نتعاونوا خلاص. Voilà نديرو تسخن، خلوها تسخن. مازال هنا زيت زيتون bien sûr. Voilà زيت toujours، زيت زيتون toujours. انا نخدم زيت زيتون وتحية زيت الزيتون et le beurre fin bien sûr. على بالك علاش n'assembler les deux؟ N'assembler les deux parce que le beurre fin وزيت كي يتلاقاو ما يتحرقوش، ça régule la température نتاع le pain اللي يكون déjà. Donc c'est-à-dire pour les gens. Il y a le goût وثاني c'est un régulateur. Donc c'est les deux à la fois. C'est bien. هنا les champignons تاعنا تقطعهم على اربعة. على اربعة، pas plus que ça. D'accord. نحيها فوق النار. Voilà. Ça va راني نخدم. اه عجب. تعرف la famille زيوي. حنا caméra. La famille زيوي خو. كاميرا ولا ماشي caméra، le savoir-vivre، le savoir cuisiner. Ça s'apprend de père en fils. Ah oui. وانتوما عندكم هاد يطيبوا les زيوي يطيبوا. يطيبوا مليح كاع. ويحبوا ال football بزاف. ملاحة. C'était des grands joueurs à l'époque، كانت الناس يهضروا عليهم. Les frères زيوي. عاود رجعها فوق النار خويا. هاي ليك. Voilà. Donc عندنا الشامبينيون تاعنا ولا المشرم نحطوه. نخليوه شحال؟ Mais juste qui saisit. 5. Juste qui saisit, بالك même pas 5 minutes, ça dépend. Il commence à avoir برك la couleur. وهنايا باش نربحوا الوقت فرماج. نقطعوا الفرماج ونحطوه à part. هذا قيس 2 personnes يكفي ياك؟ Oui. قيس 3 personnes. 3 خلاص رانا 3. Pas trop abuser de le genre d'aliments, c'est-à-dire c'est un peu, parce qu'il est très riche, c'est un aliment très très riche. Le champignon, il est riche. Ouais. Donc, mais fait les bienfaisances, subhanallah, Allah غير تحير كاع. هنا نزيدو le complément تاع le beurre تاعنا. كاين هذاك الشامبينيون اللي يقتل. صح. كاين plusieurs sortes de champignons. كاين شامبينيون اللي يتكل وكاين شامبينيون اللي يمرض وكاين شامبينيون اللي يقتل. هنا زيدوا la tomate. اها. الملح لا لا. مازال نزيدو نحطوا les cailles. هذه هي التكنيك. وهنا نحطوا معاهم les cailles. جاو منقيين ياك؟ جاو منقيين bien sûr. نديروا لهم هاي بدات تطلع الريحة. بدات تطلع الريحة اخويا. Et toujours كرفس. كرفس هذه حفظتها ورميه باش يطلق مليح. Voilà. كاين mille et une manières de préparer les cailles باش تعرف. كاين plusieurs astuces, plusieurs méthodes de préparer les cailles, plusieurs. Donc كاين هكذا، كاين simplement grillés تحلهم و simplement grillés، كاين وين تفارسيهم، كاين وين تخدمهم. يجوا ناشفين شوية، انا ما نحبهمش grillés. Voilà يجوا هكذا. صح يجوا ناشف شوية. صح. Surtout que ما فيهش اللحم، donc صح faut faire très attention la cuisson تاعهم، très très attention. سمحوا لنا اللي راكم تشوفوا ماش تلحقكم الريحة كيما حنا. دوك هنايا كيما درنا مع ال vinaigre، دوك كيما راهوك نحكموه نحطوه، نزيدوا له شوية huile d'olive. غلبت ريحته ال vinaigre. Voilà. دوك تروح ما يبقاش ال vinaigre، donc خلاص c'est bon راهو راح ما كانش. S'évaporise مع النار، ونروحوا نحطوه carrément في ال four كيما راه هكذا direct. نوقفوها بهاد la manière هادية. الفرماج ما يطيبش معاه. مازال. لا لا. Le fromage c'est la dernière étape après la cuisson تاعها. OK. شحال يقعد في ال four هكذا؟ يقعد واحد 10 minutes maximum. وحنايا نبداو نخدموا دركا la sauce اللي راح تكون ب le fromage de chèvre. OK. مازال كاين طياب، مازال تقلقوش. جات la suite. ونحطوا le fromage de chèvre. تاعنا. هذا يدوب. Oui، دوك يبدا يدوب، حنا نقعدوا نخدموا فيه حتى يدوب في الزيت. تقعد تخلط. Voilà، déjà بدا، شوف كيفاش بدا. تم يدوب. Oui، تم. Le chèvre، c'est l'un des fromages algériens، c'est-à-dire c'est Ah bon؟ Bien sûr، حنا عندنا المعزه بزاف. Voilà، ونخدموا بها بزاف les fromages. هنا كي داب نزيدوا له la moutarde. Moutarde. Voilà، شي حاجة واعرة كاع يعني. C'est pas une recette qui est difficile à faire. وحدها نروحو نشوفو. تكون طابت. والله غير عندك واحد زهر. كيفاش راهم مكسلين. والله غير خويا، انا نقول لك حاجه، روح اقعد لهنايا، ندير لك une table نتاع les restaurants، une assiette dressée par le chef امين. ما تنقص والو. ويجيك بنين بزاف بزاف بزاف. Voilà، هم ثلاثة انا حاسبهم. OK، روح ريح خويا. Voilà خويا، بصحتك. الله يسلمك. Je l'ai fait de bon cœur ليك parce que تستاهل كل خير. الفن خويا، الفن الفن. وقفناك. راك تعرف تايا l'émission واش يقول لك، une question avant de manger باش تقدر تربح un cadeau. عيب علينا حنا بوزيو لك la question. لا لا لا، poser خو. تعبك هو كلش. والله غير poser خو. والله العظيم. والله غير poser. يا خويا. حلفت. ال produit اللي خدمنا به. واش ال produit بصح؟ La viande اللي خدمنا بها. Les cailles. Voilà، بصحتك يا خويا ال cadeau هذا ما كان خويا. والله غير fort لي. ساهل، قلت لك عيب عليا نبوزي لك la question. هذا c'est un robot multifonction مهدي من طرف l'hypermarché ارديس من عند فيليبس. خويا merci beaucoup. Merci beaucoup، merci à toi. Servi. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. Vrai بنينه اخو. يا خويا بصحتكم. وانتم يا ناس الخير، يا l'équipe technique، خويا عمران et tout son staff، نقولوا لكم سامحونا ولا عطلنا معاكم ولا تقلنا عليكم، هذه ما غير خدمه، حنا حبيناكم. سامي والروجي يعطيكم الصحه، vous êtes des vrais amis. والله العظيم غير اليوم c'est la dernière journée تاع ال tournage، j'ai gagné deux frères اللي j'en suis fier de les avoir connus. نتوما يا l'équipe technique، merci beaucoup. Tout le staff de l'hypermarché ارديس نقول لكم يعطيكم الصحة اللي وقفتوا معنا. خويا رضوان وناس الاقوال يعطيكم الصحة بزاف بزاف. و voilà، واش حاب نقول لكم يا ناس الخير، mille merci، mille merci. C'était un privilège de travailler avec vous، surtout عمران، يعطيكم الصحه. حاجة ادعي لنا بالخير، يما بابا، toute la famille ميسيلي، سلام.